السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير وفي احسن حال. اهلا بيكم في مطبخ شهد. النهاردة حبايبي زي ما انتوا شايفين كده هنعمل التحلية الحلوة الجميلة ديت، وان شاء الله تنال على اعجابكم. زي ما انتوا شايفين بقى وعارفين ان فصل الصيف طبعا حر جدا، وبيعوز مرطبات وبيعوز تحلية مرطبة. فقلت اشارككم واعمل معاكم التحلية المرطبة ديت، وان شاء الله اول ما هتشوفيها هتقومي تعمليها على طول. يلا بقى شجعوني باللايك والشير ان شاء الله. ولو عجبك الفيديو ما تنسنيش بكومنت حلو منك كده يشجعني ويحفزني. يلا بينا كده نسمي ونصلي على الرسول ونبدأ ونقول مكوناتنا الحلوة الجميلة. طبعا بوريكم التحلية كده في الأول. طبعا هي في الوقت ده لسه دافية مش بردت، يعني الطبقة اللي فوق كانت لسه دافية وسخنة زي ما انتوا شايفين كده، لكن الطبقة اللي تحت كانت باردة. يلا بينا بقى كده نشوف مكوناتنا ونشوف احنا هنعمل ايه مع بعض. فيديو سهل وبسيط ومش هياخد منك بالظبط 5 دقايق. اول حاجة كده هبدأ بيها وهي ايه؟ معايا حلة هنحط فيها ايه؟ هنحط فيها 4 معالق من السكر، وهضيف عليهم 4 معالق من المية، وهرفعهم على طول على النار. طبعا التحلية ديت على حسب رغبتك يعني، بس هي كده كانت مظبوطة تمام. فأنا بعمل معاكم من البداية اهوت خطوة بخطوة ومش بسرع الفيديو في الوقت ده، وبقى أعد المعالق بتاعة السكر معاكم. هضيف على ال4 معالق سكر 4 معالق مية، وهرفعهم على النار لغاية ما يتكرملوا. طبعا دي الطريقة الأساسية للدانت أو التحلية البسيطة اللي احنا عاملينها ديت. اقتصادية، يعني احنا عملناها من البيت اقتصادية. طبعا في طريقة تانية ان شاء الله هعملها معاكم. طبعا مش اقتصادية، بس هي برضو كويسة وحلوة وجميلة. رفعتهم بقى على النار وهسيبهم بقى ان هم يتكرملوا كده. وتعالوا بينا نعمل نكمل على ما السكر كده يتكرمل معايا. هجيب هنا 3 كوبايات من الحليب او اللبن زي ما بنقول، وهحط عليهم معلقتين من النشا ومعلقة من الدقيق، وهقلبهم كويس جدا. طبعا النشا والدقيق مادة ربط، عايزة تحطي دقيق كامل ماشي، عايزة تحطي نشا كامل ماشي، اللي يريحك. انا حطيت هنا معلقتين من النشا ومعلقة من الدقيق، وهقلبهم بقى كويس جدا جدا، وهدوبهم لغاية الخليط السكر والمية ما يتكرملوا معايا على البوتاجاز. هنا خلاص طبعا كنت دوبتهم بالشكل ده كده. تعالوا نشوف الكراميل زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله. هنا بقى اتكرمل وبقى باللون الحلو الجميل ده، مش هغمق اكتر من كده علشان ما يدينيش لون غامق. انا ما قلبتش الحله ولا حاجه، انا بس كنت بهزها كده لغايه ما يتكرمل. هجيب بقى الخليط اللي كنت عملته وهنزل بيه على الكراميل بالشكل ده كده. ما تقلقيش وما تخافيش، هو في البدايه خالص هيعمل معاكي كده وهيكتل. طبعا المضرب بقى في الوقت ده مش هينفع، انا هشيله واجيب معلقه علشان بس اوريكي اللي اتكتل معايا تحت ده. ما تقلقيش منه خالص، ده الكراميل اللي كان يتكرمل في الاول. هو لما اللبن يبدا ان هو يسخن او يغلي هيبدا ان هو يفك واحده واحده كده معانا، وهيكون حلو وهيكون جميل. ما تقلقيش خالص. انا كنت في البدايه بصراحه لما كنت بعمل قبل كده يعني كنت بخاف وبقلق، بس مع التكرار والتعود خلاص هو بيبدأ يفك لوحده من السخونية. وما شاء الله اداني لون حلو جدا، وكان اللون المطلوب لا غامق ولا فاتح، يعني كان اللون المطلوب بالظبط. هنا خلاص انا بقلب بقى علشان يبدأ ان هو يتفكك معايا اهوت زي ما انتوا شايفين. طبعا مش هسيبه بقى ان هو يتفكك بس، لا هسيبه لغاية ما يبدأ ان هو يلف معايا بالشكل ده كده ويجمد، يعني زي المهلبية كده، قوام المهلبية يعني او الكاستر علشان فيه نشا، ولغاية ما يبقبق معايا بالشكل ده كده. طبعا انا كنت جبت المضرب بقى عشان ايه ما يكتلش مني. بعد ما خلاص بقى بالنتيجة ديت، تعالوا بقى نجيب البولات بتاعتنا او الكاسات او اي حاجة انتي هتحطي فيها. معايا الكاسات ديت، وطبعا بدأت بقى ان اعبي بالشكل ده كده فيها. وانا مش هعبي الكاسات مليانة علشان احنا هنعمل طبقة تانية زي ما شفتوه.
فانا هنا بحاول ان اعبي كده نص الكاس او تلتينه زي ما انتوا شايفين كده. طبعا اديت تقليبه الاول للكراميل قبل ما اعبيه برضو مفيش اي مشكله خالص. وهنتعالوا بقى نعمل الطبقه التانية. معايا كوبايتين من الحليب وهضيف عليهم معلقتين من النشا بالشكل ده كده. وطبعا التحلية زي ما انت عايزة. انا ضفت عليهم هنا 3 معالق من السكر وهبدأ اني اقلب كويس. هنا بقى خطوة اختيارية. وطبعا معايا كمان معلقتين من الكاكاو. لو انت حابة تسيبي جزء كده من الطبقة اللي احنا عملناها اول مرة وتزودي عليها المكونات دي مفيش اي مشكلة خالص. حابة تعمليها طبقة اساسية من البداية زي ما بعمل كده مفيش برضو اي مشكلة خالص. خلاص كده دوبت الخليط ورفعته على النار لغاية ما بدأ بالقوام ده كده معايا وجبته. وطبعا ما ينفعش ان احط طبقة على طبقة سخنة. انا كنت سبت اول طبقة بردت وبعد كده عملت الطبقة التانية وجبتها وحطيتها بالشكل ده كده على برضو الكاسات وبقى معايا طبقتين. زي ما قلت لكم ان ممكن تسيبوا جزء من الدانت اللي عملناه في الاول وتزودوا عليه الكمية اللي عملتها التانية ديت ويبقى طبقتين من نفس الطعم. لكن انا هنا عملت دي لوحدها ودي لوحدها. طبعا هنا بقى زي ما قلت لكم لازم برضو نسيب اول طبقة تبرد. دي طبعا حاجات اساسية علشان تطلع معاكي الوصفة حلوة وسهلة وبسيطة. تمام كده. فطبعا بناء على طلب ناس مني كانوا عايزين يعملوا الكريم كراميل. فان شاء الله انا عملته معاكم قبل كده وان شاء الله هنعمله قريب برضو. هو سهل وبسيط وملهوش اي تعقيد خالص خالص خالص. فان شاء الله بقول لهم يعني ان انا هعمله برضو. فانا قلت لكم ان في فيديو على القناة وهعمله ان شاء الله معاكم. هنا بقى حبايبي بعد ما حطيت بقى الطبقة التانية بالشكل ده كده بدأت ان اجيب اي حاجة عندي في التلاجة كده. فتحت التلاجة لقيت الكريسب الصغير والكريسب الكبير ده وبدأت ان انا احط عليه بس كده ايه عشوائي كده يعني اي حاجة تخلي ايه شكله حلو والموجود يقدر ان هو ياكله كده بنفسه ويكون حلو ان شاء الله. طبعا التحلية سهلة وسريعة ما اخدتش وقت وكمان طعمها روعة وطعمها جميل جدا. زيني بقى بأي حاجة موجودة عندك مش شرط يعني ولو من غير خالص ما فيش اي مشكلة خالص. يعني لو ما عندكيش اي حاجة دي حاجات دايما متوفرة كده مكان الكيكات والطرط والحاجات ديت. انا بجيبها كده وبحطها برضو في البرطمانات الصغيرة وبحتفظ بيها في باب التلاجة. بتفضل معايا فترة كده وتكون حلوة وتكون جميلة. وزي ما انتم شايفين وصفتنا حبايبي لغاية هنا انتهت. يا رب تكون نالت على اعجابكم. ولو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب للقناة على اليوتيوب وعلى الفيسبوك. استودعكم الله مع السلامة.